السلام عليكم حبوباتي، مرحبا بكم في فيديو جديد على القناة. كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير في احسن الاحوال، وان شاء الله غادي نبدا معكم الفيديوهات ديالي. كنتمنى انكم تشجعوني وتخليوا لي لايك وتخليوا لي اشتراك ولي كومونتير وتبارطاجيو الفيديو مع العائله والاصدقاء باش تعم الفائده. اليوم ان شاء الله جيت نشارك معكم واحد الوصفه زوينه بزاف، واحد الوصفه رائعه، واحد الوصفه انا بعدا ما كتخطانيش، وهاد الوصفه هذه اللي عطيتها له فهي كتلقى معاه نتيجه. فلذلك انا قلت علاش لا ما نشاركهاش معكم وتردوا عليا في لي كومونتير. هاد الوصفه هذه فهي ضد تساقط الشعر، كتمنع ان الشعر يبقى يطيح. فهي كتزيد يعني الشعر كيبدا يخلف، يعني اللي عندها يعني الزغبه ديال الشعر كتعجز، يعني الشعر ديالها ما كيكثرش. فتدير هاد الوصفه هذه. هاد الوصفه هذه زوينه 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 بزاف، وبالاخص ضد تساقط الشعر اللي كيطيح لها الشعر، بحال المراه اللي كتكون كترضع، المراه الحامل، المراه اللي كدير يعني الصباغه، مقوت يعني الصباغه لي ميش كدير كيطيح ليها الشعر، دير هاد الوصفه هذه فهي مجربه. انا كنأكد عليها، غير ديرها على يعني على الضمانه ديالي. كما كتشوفوا فالمكونات بسيطه بسيطه بزاف وطبيعيه، الا ما نفعتناش ما غاديش تضرنا، واكيد غادي تكون النتيجه ان شاء الله مرضيه. فاول حاجه عندنا هنايا في المكونات، عندنا هنايا الزعتر. فانا هنا استعملت الزعتر اللي كيكون كما كتشوفوا الزعتر الخضر. من الاحسن ديروا الزعتر الخضر اللي كيكون طري، يعني ديال العام، ما يكونش قديم. عندي هنايا القرنفل كما كتشوفوا القرنفل، وعندي هنايا واحد سنوف هكا ديال الثومه حمراء، من الاحسن تكون ثومه حمراء. وعندي هنايا واحد هكايا كاس ما عامرش ديال زيت الزيتون. هادو هما المكونات اللي غنحتاجو لهاد الوصفه. فهاد الوصفه هذه صدقوني غير ديروها ما غاديش تندموا. فانا كما قلت لكم هذه هما المكونات اللي غنحتاجو. فعندي الزعتر وعندي القرنفل وعندي حبه ديال الثومه. فالطريقه باش غادي نستعملوا هاد المكونات، كناخذ هنايا القرنفل، كنديرو في ديك زيت الزيتون كما كتشوفوا، كندير ديك الحبه ديال الثومه، وكندير ديك الزعتر حتى هو. يعني المكونات كلها طبيعيه، الا ما نفعتناش ما غاديش تضرنا، واكيد النتيجه كتكون ان شاء الله مرضيه. صافي كناخذ هنايا كما كتشوفوا كنخلط ديك الثومه مع القرنفل كما كتشوفوا مع الزعتر، وغادي نخليو هاد الزيت، يعني هاد المكونات غنخليوهم في هاد الزيت لمده واحد 3 ايام. يعني 3 ايام حتى كيطلقوا المنافع ديالهم، ضروري تخليهم 3 ايام. علاش؟ باش ديك الزعتر كيطلق المنافع ديالو، والقرنفل كيطلق المنافع ديالو. كما كتعرفوا الزعتر فهو زوين بزاف ضد تساقط الشعر، وكذلك القرنفل، فهما بجوجهم مع زيت الزيتون زوينين وكيمنعوا ان الزغبه تطيح، كيقويو الزغبه. كما كتشوفوا فانا وريتكم هنايا الطريقه. كما قلت لكم كتخليوهم 3 ايام، ضروري كتغطيوهم هكا بشي حاجه، كتخليوهم في شي بلاصه اللي كتكون هكا ما معرضاش للاشعه ديال الشمس. من بعد كناخذوا هاد الشيء اللي درنا، هاد المكونات اللي درنا مع زيت الزيتون، كنصفيوهم. ضروري كتصفيوهم باش يجيوكم ساهلين في الاستعمال. هنا انا من بعد ما دازت 3 ايام كما قلت لكم انايا هاد يعني هاد الطريقه هذه، فانا هاد المكونات فهما ما كيخطاونيش. انا ديما عندي القريعه كما كتشوفوا هي واجده، ها هي انا دايره هنا في هاد القريعه ديال السيرو، عندي خاويه غسلتها وعمرتها بهاد كما كتشوفوا هادو حبات ديال القرنفل وديك الزعتر. ديك المكونات ديال الزعتر فهما كيبقاو يعني لتحت. فهاد ملي كنصفيوها فكنديروها في القريعه. فندوزو الان لطريقه الاستعمال. هاد الزيت هادي فكناخذوها 3 المرات حتى 4 المرات في الاسبوع. كنشقوا بها الفروه ديال الراس، يعني كنشققوا بها الفروه ديال الراس ديالنا. يعني كنمشيو كنشقوا الراس كامل، وكنغطيو الشعر ديالنا هكا بشي زيت حياتي، وكنخليوها حتى كنبغيو نغسلو. فهي واخا تبقى حتى يومين في الشعر، يعني بلا ما تغسلي، بلا ما تغسلي الشعر ديالك، ما عندها ما دير لك. الا ما نفعتكش ما غاديش تضركم،
وكتغسليه يعني عادي الشعر ديالك بشامبوان، ومن الأحسن يكون حتى هو يكون ضد تساقط الشعر. فهاد الوصفة هادي مجربة مجربة مجربة، وأكيد أكيد إلا تبعتو الطريقة فغتنجح معاكم ابتداء، يعني من الشهر الأول غادي يبدا يبان لكم الفرق في الشعر ديالكم، بأن مبقاش كيتساقط، وبأن الزغبة ديال الشعر ديالكم يعني وقفات، يعني كما كنقولوا قصاحت ولات على أساس. يعني كما كتشوفوا المكونات درنا فيها فهي بسيطة متواجدة وطبيعية، يعني ما غاديش تضر لينا نهائيا الشعر ديالنا. كان هذا هو الفيديو ديال اليوم، كنتمنى انكم يعني تبارطاجيو الفيديو مع الاهل والاصدقاء. باقي ان شاء الله غادي نشارك معكم بزاف ديال الوصفات اللي انا مجرباهم، يعني واللي عارف، وكاينين شي وصفات يعني عاطينهم لي يعني شي ناس كنعرفهم، وعلاش لا ما نشاركهمش معكم. نخليكم في رعاية الله وحفظه، وما تنساوش اللايك والاشتراك، وشكرا على حسن المتابعة، والسلام عليكم.